السلام عليكم أصدقائي الطلبة. غادي نبداو إن شاء الله الشرح ديال الدروس اللي غيكونوا عندكم في لا كونطابيليتي جينيرال. أول درس عندنا هو لامورتيسمون. غادي نبداو بواحد التعريف بسيط ديالو. شنو هو لامورتيسمون؟ Selon le plan comptable général, l'amortissement est la constatation comptable de l'amoindrissement de la valeur d'un élément d'actif. هاد l'amortissement هو هداك التقييم اللي كيديرو لو كونطابل اللي كيكون كينقص من واحد لا فالور دان élément d'actif، كتنقص نتيجة لوزاج، يا اما الاستعمال، حيت الاستعمال كينقص من لو بري ديال اي حاجه، من الثمن ديال اي حاجه، ولا لو طون الوقت حتى هو كينقص من الثمن ديال اي حاجه، ولا شونجمون تكنيك خرجت شي حاجه جديده دونك هذيك الحاجه الاولى غادي تنقص من الثمن ديالها، ou de toute autre cause dont les conséquences sont irréversibles، ولا اي حاجه اخرى اللي النتائج ديالها ما نقدروش نديرو لهم مراجعه، ما فيهمش، ما قابلينش ديفينيتيف، كيكونوا ديفينيتيف هذوك النتائج. Pour le calcul de l'amortissement, il faut distinguer trois catégories, à savoir ثلاثه ديال لي كاتيجوري ديال l'amortissement. عندنا l'amortissement linéaire ou constant اللي هو كيكون ثابت، لا فالور ديالو ثابته. la valeur d'entrée de l'immobilisation، هذيك la valeur d'origine ولا la valeur d'entrée est répartie de manière égale sur le nombre d'années d'utilisation. فاش كنشريو واحد الحاجه كنقسمو هذاك الثمن ديالها، مثلا غادي نخدموها 5 سنين، كنديرو هذيك لا فالور d'origine ديالها مقسومه على 12 عام، مقسومه على 12 عام. Le point de départ du calcul de l'amortissement est le premier jour du mois de la date d'acquisition. كنبداو الحساب من أول يوم ديال داك الشهر فاش شرينا فيه هذيك الماتيريال. Le calcul se fait au prorata tempori، c'est-à-dire proportionnellement à la durée. يعني إلا خديناه مثلا داك الماتيريال حتى لشهر 4 غادي نحسبوه بحال إلا بدينا كنستعملوه من لو 1/4. دونك موان 4 5 6 7 8 9، دونك شهر 1 و 2 و 3 ما غاديش نحسبوهم، غادي نحسبو ابارتير من موان 4، يعني 9 شهور. 9 شهور مقسومة على 12 هي البروراتا. كيفاش كنديرو نحسبو لامورتيسمون؟ واحد الماشين ولا واحد الماتيريال ولا شي حاجة، لامورتيسمون ديالها كنديرو لا فالور دوريجين، هادي في اي وقت صالحه هاد العلاقه هادي، كنديرو لا فالور دوريجين ديالها. هاد لا فالور دوريجين كتكون اور تاكس. اتونسيون ردوا البال لهاد القضيه، لا فالور دوريجين كتكون اور تاكس، كنضربوها في لو طو دامورتيسمون. كيفاش كنديرو نحسبوه؟ هي لا ديوري دو 100 مقسومه، بلاتي نديرو واحد الموديفيكاسيون هنايا، غادي نزيدو لو طو كيكون هو 100 مقسومة على لا دوري دي لوتيليزاسيون. يعني إلا كان على 5 سنين غادي تكون، إلا كان على 5 سنين غادي يكون لو طو هو 20% مضروب في ان سور 12. ان شنا هي؟ ان هي لو نومبر دو موا دوتيليزاسيون. إلا استعملناه 9 شهور غادي نضربوه في 9. إلا استعملناه مثلا 3 سنين غادي 3 سنين شحال فيها من شهر؟ فيها كل عام فيه 12، إذا 3 سنين فيها 36 شهر، غنضربو في 36 على 12، وكذلك نبقاو غاديين. هاد العلاقة صالحة لأي مثال. من بعد عندنا لامورتيسمون اكسيليري.
اللي هو ان امورتيسمون اوتوريزي دون سيرتان كا، كيكون مسموح به غير في واحد الحالات، مسموح به من طرف هذيك لي ريغلومونطاسيون فيسكال، القوانين الجبائيه، dans le cadre notamment du bénéfice de la charte des investissements، وخاصة الاستفادة من هذاك الميثاق ديال الاستثمارات. لا ديفيرونس entre l'amortissement accéléré، الفرق ما بين هاد l'amortissement accéléré و l'amortissement constant اللي شفنا représente l'amortissement dérogatoire qui est classé parmi les provisions réglementées au passif du bilan، كيكون كلاسي في لي بروفيزيون ريغلومونتي. الكونت ديالو هو 1351 بروفيزيون بور امورتيسمون ديروغاتوار، كيكون كيساوي لامورتيسمون اكسيليري ناقص لامورتيسمون كونستون. ندوزو دابا الشكل الثالث ديال لي زامورتيسمون هو l'amortissement dégressif. L'amortissement dégressif est un système d'amortissement applicable uniquement aux biens neufs. هذا l'amortissement dégressif كيطبق غير على هذوك الممتلكات اللي كيكونوا جداد كنشريوهم وكيكونوا مازالين جداد. ayant une durée d'utilisation de moins 3 ans، كتكون عندهم واحد المدة استعمال على الأقل 3 سنين، يعني فايتة 3 سنين. Le taux d'amortissement dégressif est obtenu en appliquant au taux constant un coefficient qui a été défini par l'administration fiscale. كيكون معطي من عند الإدارة ديال الضرائب. Le calcul de l'annuité se fait au prorata tempori en mois، يعني حتى هو كنشوفو داك لو نومبر دو موا ديال لوتيليزاسيون وكنقسموه على 12. L'amortissement est calculé à partir du premier jour du mois d'acquisition et non du mois de mise en service. هاد l'amortissement كيتحسب من النهار الأول ديال الشرا فاش شرينا داك الماتيريال، ماشي من أول نهار بدينا خدامين به. Les coefficients fiscaux à appliquer au taux linéaire dépend de la durée de la vie de l'immobilisation. هاد لي كوفيسيون معطيين من عند الإدارة ديال الضرائب هما هادو. إلا كان المدة ديال الاستعمال ديالو ما بين 3 حتى 4 سنين كنضربو في 1.5، من 5 حتى 6 سنين كنضربو في 2، كتر من 6 سنين كنضربو في 3. لا فورمول هاديك غالطة غادي نصحوها. لا فورمول هنايا لامورتيسمون كيساوي لا فالور دوريجين مضروب في لو طو مضروب هنا لو طو هنايا. هادي هي لا فورمول ديالو، غادي نجيو نديرو هنايا لو طو هنا غادي نضربوه في الكويفيسيون. هنا غنضربو في الكويفيسيون، نديرو هادي هكا. هاد لو طو ديال لامورتيسمون كونستون كنضربوه في الكويفيسيون. مثلا قبيله درنا المثال ديال 5 سنين، غنديرو 100 مقسومة على 5 سنين هي 20 مضروبة في الكويفيسيون، قلنا 5 سنين، إذا غنضربو في 2 غيولي لو طو هو 40%، ما غاديش يبقى 20. باش نفهمو هادشي غادي نديرو دي زيكزيرسيس ان شاء الله باش نفهمو مزيان هادشي. هنا عندنا أول إكزيرسيس، اش كيقولو لنا في هاد الإكزيرسيس؟ ان فييكول a été acheté pour 108 000 درهم TTC، TVA 20%. فوقاش شرينا هاد الفييكول؟ شريناها لو 11/4/2015. اتونسيون، أول حاجة غنلاحظوها هاد المونطون راه TTC خاصنا نرجعوه اور تاكس. وتاني حاجة فوقاش جبنا شرينا هاد الفييكول؟ شريناه في لو 11/4. الحساب راه غادي يبدا عندنا من لو بروميير 4 ماشي حتى لو 11/4. Le total des amortissements à la fin de l'année 2018 après inventaire est de 67 500.
المطلوب منا نحسبو لو طو دامورتيسمون ديال الفييكول. هذا هو ليكزرسيس. نجيو لهنايا عندنا تي تي سي كيساوي 108,000. إذا لور طاكس إلا بغينا اش كنديرو هاد تي تي سي 108 مقسوم على 1.2 باش كنلقاو لور طاكس. إذا اللور طاكس هو 90. دابا قالوا لينا هنا le total des amortissements à la fin de l'année 2018 après inventaire est de 67,500. هذه في 2018. من 2015 وهو كيتحسب لامورتيسمون 2015 و 16 و 17 و 18. غادي نجيو هنا نديرو 2015 2016 2017 و 2018. 2015 فوقاش جبناه في موا 4. يعني شحال استعملناه من شهر؟ استعملناه 9 شهور. في 2016 استعملناه 12 شهر. في 2017 استعملناه 12 شهر. في 2018 استعملناه 12 شهر. إذا الطوطال ديال الشهور اللي استعملناه هي 45 شهر. إذا هذيك 67,500 اللي عندنا، هذيك 67,500 شنا هي؟ راه هي لا فالور دوريجين اللي شفنا في الآخر هنايا. ها هي لامورتيسمون كيساوي لا فالور دوريجين في لو طو في 1/12. هاد لامورتيسمون هذيك 67,500 هي لامورتيسمون التوتال ديال لامورتيسمون. كيفاش كنلقاوها؟ لا فالور دوريجين هي 90,000 مضروبة في لو طو ما عرفناش، غادي نخليوه اكس مثلا، نديروه هو اكس مضروب شحال من شهر ديال لوتيليزاسيون. عندنا 12 شهر زائد 12 شهر زائد 12 شهر زائد 9 شهور هي 45 شهر. 45 شهر مقسومة على 12. إلا درنا 90,000 في هاد إكس في 45 على 12 نورمالمون خصها تعطينا 67,500. هنا دابا عندنا معادلة فيها مجهول واحد، هي هاد 90 فوا إكس فوا 45 على 12 كتعطينا 67,500. معادلة عندها مجهول واحد. إذا إكس غادي يخرج لينا إلا حسبنا بالكالكول غيخرج لينا هو 20%. هذا هو الجواب ديال هاد ليكزرسيس ديالنا. كنتمنى تكونوا فهمتوا هاد الانترودكسيون اللي درنا، وهاد ليكزرسيس اللي هو ساهل ما فيهش شي صعوبة. مازال غادي نبقاو غاديين الصعوبة ديال ليكزرسيس غدا كتزاد. إلا ما فهمتوش شي حاجة كتبوا لي في لي كومونتير الأسئلة ديالكم غادي نجاوبكم عليهم إن شاء الله. كنتمنى لكم التوفيق. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.